تدعمه وتنحي فكرة كونه تحب تهز بطوله بزوز فرنك، تمشي تجيب لاعبيه صحاح وتعدل وتنظم امورها. اليوم مركزه على نهزوا بطوله برا، امشي اصرف، ما وانتم عائلات تبارك الله كبيرة ومعروفين في الساحل، اصرف وفرح جمهورك. تحبوا تهزوا بطوله، فرح جمهورك وبرا جيب فلوس، وجيب فلوس اللي برا واصرف وقوي جمعيتك وكهو. هذا هو. شفتوا هما ناس معروفة وقدم في الكورة ولابس عليهم وعائلات كبيرة في الساحل، برا اصرف على الجمعية نتاعك ويزي من الحكاية الفارغة نتاعك. حلنا مقابله كبيره، مقابله بطوليه، واكدنا جمهورنا اللي احنا ماناش جوارات نتاع زوز فرنك. تنجم تجيب حتى جوارات بالمليارات، ما تنجمش تربح جوارات حتى يبداو بزوز فرنك، حتى بنقص عددي اليوم، حتى بنقص عددي، لا زوز فرنك وملاعبيه كبار. وشفتوا اليوم ماتش رجال، مش لازم الفلوس راهو باش تعمل جمعية كبيره، حتى من غير فلوس نجم تعمل جمعية.